التساؤل اللي غنطرحو هو كيفاش غنلعبوا المقابلة ديال بلجيكا، كيفاش غنلعبوا المقابلة ديال بلجيكا. هذا تيتطلب انه نديروا واحد القراءة في المباريات اللي سبقوا. خدينا الان فكرة على المنتخب ديال كرواتيا، خدينا فكرة على المنتخب ديال كندا، وخدينا فكرة على المنتخب ديال بلجيكا. المنتخب ديال بلجيكا اللي هو الخصم ديالنا القادم في المقابلة ديال المغرب، بدون شك غيكون تيفكر بانه الفوز في المقابلة تيعطيه التاهل، هو الفريق الوحيد اللي بامكانه يتاهل منذ المقابلة الثانية. بالنسبة للفريق الوطني المغربي، لا اعتقد بانه الجمهور بقات عنده نفس النظرة ديال انه نديروا مقابلات ايجابية مع بلجيكا ومع كرواتيا وننتصروا على كندا، لان هذه الكلمة ديال الانتصار على كندا اصبحت الان يعني ماشي شي حاجة اللي هي مؤكدة 100%، لانه العرض اللي قدمه المنتخب الكندي خلى الجمهور يشوف بانه باقي تنتظرنا مقابلات اللي هي صعيبة. وما تنظنش بانه المدرب وليد الركراكي والطاقم التقني ديالو كانوا عندهم نفس النظرة للمنتخب الكندي، على اعتبار انه الفريق الكندي مجموعة من اللاعبين اللي تيمارسوا في بطولات اوروبية، وبالتالي فهو من الفرق الجيدة، وتبتات المقابلة على انه فريق جيد. طيب شنو هما السيناريوهات؟ حيت السيناريوهات هما اللي غيحدوا الطريقة ديال اللعب. السيناريوهات غير باش ما ندخلش في العملية ديال الا ربحنا اش غيديروا هادو اش غيديروا هادو، حيت هاد العملية غتخرج لنا النتيجة ديال المقابلة في حاله التعادل او الفوز او الهزيمة لا قدر الله. عندنا 9 ديال الاحتمالات، وحتى احتمال ما تيقصي وحتى احتمال ما تيأهل، ولكن هناك تفاوت. كاين الاحتمالات اللي تتخليك انك المصير ديالك يكون بين يديك في المقابلة الثالثة، وكاين الاحتمال اللي تيخلي المصير ديالك مرتبط بالنتائج ديال المباريات السابقة. حنا بالنسبة لنا احسن سيناريو هو نفوزوا في المقابلة ديالنا مع بلجيكا، وكذلك تفوز كرواتيا. هذا هو احسن احتمال. علاش؟ لانه غندخلوا في 4 ديال النقاط، و4 ديال النقاط اللي عند كرواتيا، وغتكون خرجت كندا من السباق. هذا هو احسن سيناريو. واش يوقع لا ما يوقعش هذا شكل اخر، علما بانه حنا غنلعبوا المقابلة حنا الاولانيين، وهذا في حد ذاته يمكن ايجابي بالنسبة لكرواتيا وكندا، ان غيكونوا عارفين النتيجة وغيعرفوا يعني الاتجاه فين تمشي فيه المقابلة. اهم شيء بالنسبة للمدرب شنو هو؟ هو انه المصير ديالو في المقابلة الثالثة يكون بين يديه، ما يكونش متعلق بالنتيجة ديال المباراة الاخرى اللي غتلعب في نفس التوقيت. هذا هو احسن شيء. اذا في هذه الحالة هذه خصنا نربحوا المقابلة الاولى، او خصنا نلعبوا باش نربحوا المقابلة الاولى، وإلا ما تمكناش من نربحوا المقابلة على الاقل نهيوها بالتعادل. انما باش يمكن لك تاهل لابد لك على الاقل من 4 ديال النقاط. الا ربحتي بلجيكا خصك نقطة مع كندا، وإلا تعادلتي مع بلجيكا خصك 3 ديال النقاط مع الكندا. هذه مسألة لا نقاش فيها. طيب إلا بغينا نربحوا بلجيكا شنو خصو يدار؟ إلا بغيت تربح بلجيكا خصك تلعب حس هجومي مع الاحتياط، هذا هو الواجب. باش تلعب مع حس هجومي مع فريق اللي الميزة ديالو الأساسية الحملات المضادة، شنو هذا يخليك؟ غيخليك تلعب بحذر، واللعب بحذر ما يخليكش انك تهاجم 100%، لانه الا جيت تهاجم 100% غطيح في الفخ ديال الفريق البلجيكي انني اعطيني نلعب الحملات المضادة، وهما هاد الحملات المضادة تيلعبوها بشكل جيد. كراسكو تيمتاز بالحملات المضادة والسرعة بالكرة، تيمشي بها 30 حتى 35 متر. دو بروين كذلك تيبغي يمشي بالكرة، ولما تيبغي مرة تيمر حتى هي ب 30 40 متر، بحيث انه في 3 ديال التميرات تيكونوا عند المرمى. الاكثر من هذا هو ان كورتوا اللي هو الحارس ديالهم حتى هو تيلعب برجلو مزيان، وتيكون هو اول مهاجم في الحملات المضادة. وشفناه في ريال مدريد شنو تيدير، التميرات ديالو تكون ذكية عشان انه تيقرب يلعب بشكل كبير. اذا كيفاش نوفقوا بين انه بغينا نربحوا ونحتاطوا؟ راه هذا هو الاشكال، وهذا هو الدور ديال المدرب. شكون هما اللاعبين اللي غيوظفوهم؟ بجوج ديال الحاجات، نوظفك انك تهاجم ونوظفك انك تدافع وما تغامرش. الا حنا غنبقاو نطلعوا حكيمي والمزراوي الا كانوا غادي يشاركوا، لان باقي ما عارفين شي يعني احاديث كثيره. المهم، او عطية الله اللي دخل فيهم خصو يهاجم ولا يرد البال، خص الاحتياط مثل هذه المقابلات، خصوصا لما تلعب مع فرق واخا النجوم ديالهم ما حاضرين شيء بشكل كبير في الامكانيات الفنية والبدنيه، ولكن تيبقى لاعب بامكانه بتمريره ولا جوج يمكن يخلق كما داروا مع بلجيكا، كما داروا مع كندا، كره وحده في تمريره في الوسط سجلوا بها هدف وانتهى كل شيء. اذا انا بالنسبة لي خص لابد من التوفيق بين البحث على الانتصار والاحتياط من القوة الكبيرة ديال بلجيكا. وفي حالة ما إذا ما تمكنا شيء من الفوز، لأنه أحسن حل، يعني حتى التعادل تيخدم المصالح ديال الفريق الوطني، على أساس أنك في المقابلة الثانية الثالثة خصك تنتصر. غير أحسن شيء هو أنه المصير ديالك يكون بين يديك. أصعب شيء هو أنه دير نتيجة سلبية ويبقى ذاك الاحتمال الى ربحنا كندا وتاثرات كرواتيا، واش داروا كرواتيا وننتظروا شنو غيديروا، تنتمناو بلجيكا ان تربح كرواتيا. هذه الحسابات هي اللي شوية صعيبه. اذا العملية ماشي معقده، العملية بسيطه. اذا الطريقة باش غادي يلعب وليد الركراكي هذه المقابلة هذه طريقه فيها يعني تفكير كبير وفيها يكون فيها ذكاء كبير للحفاظ على الدفاع من الحملات المضادة ولتهديد الفريق الخصم. على كل حال، يعني اي نتيجة ما غتاهلناش في هذه المقابلة هذه وما غتقصينا شيء. راه لا قدر الله حتى الا كانت الهزيمة راه غنوليو ننتظروا اش غدير في المقابلة الاخيره. المقابلة الاخيرة تنقولوا الا تعادلات كرواتيا حنا باقي في الحظوظ ديالنا، ما كاين حتى شي اشكال، غيكون عندهم جوج ديال النقاط وغادي يلعبوا مع بلجيكا، وبلجيكا يكون عندهم 6 ديال النقاط، خصهم ينتصروا على بلجيكا، والانتصار على بلجيكا ماشي حاجة اللي هي سهله. وحنا غنلعبوا مع كندا، وكندا غيكون عندهم 3 ديال النقاط او غيكون عندهم نقطه، يعني الحظوظ غتبقى، غير هي كما قلت متفاوته. اذا احسن سيناريو الا ربحنا داكشي اللي بغينا وربحات كرواتيا غتكون الامور اكثر يعني ايجابيا بالنسبة للفريق الوطني المغربي، ولكن ما نغرقوش في التفاؤل، ولكن خص هذه مقابله تلعب بحيطه كبيرة وبحذر. صحيح انه غنبغيو ننتصروا، غنبغيو نهاجموا، ولكن خصنا نديروا الاحتياط ما نطيحوا شيء في القوة ديال الفريق البلجيكي. وبالتوفيق للفريق الوطني المغربي.